بلاصة سيدي بوجيده، بلاصة سيدي بوجيده. خويا انا غادي سيجنال ايدونا بارك غادي. مرحبا خويا، طلع. نمشيو. تحياتي. كنتيش غادي سيدي بوجيده؟ لا، نمشيو نتفرجوا في VP يا صاحبي. يلا خويا. الماس المانيا، طلع طلع. Les amis، معنا السي نبيل، حاليا معروف في المغرب كامل بالفيديوهات ديالو اللي كيدير بالطاكسي مغربية في l'Europe كامل. سي نبيل، كيفاش جاتك هذه الفكرة؟ اخويا اسمعي، بعدا كنتشرفوا بك حنايا، زرتينا في دورتموند اليوم، مرحبا بك وديما. الله يبارك فيك. هذه الفكرة فقط هي حب المدينة فاس. انا طالب، جيت étudiant هذه واحد 22 ans، ولكن عندي واحد الحب لمدينة فاس والماس. لعبت مع الماس في التسعينات. اه تبارك الله. و bien sûr حنايا سفراء المدينة فاس المانيا، والطاكسي هذه راه زارت تبارك الله، كانت في بلجيكا، كانت في المانيا، كانت في فرنسا. دائما كتهضر على مواضيع زوينه. انا ما كنكتب ما والو، كنكون جالس كطيح ليا شي فكرة كنصور وكنحطها، هادشي اللي كاين. الفيديو اللي انتشر بزاف هو الفيديو حدا la tour Eiffel. كنت في باريس. بلاصة سيدي بوجيده. ضروري سيدي بوجيده، كنت في Arc de Triomphe Champs-Élysées وقلت ديما بلاصة واد فاس، وذاك الفيديو طلع viral. من غير الفيديوهات ديال الطاكسي، كنشوفوك دائما عندك ارتباط كبير بالثقافة المغربية واخا انت ساكن ضروري برا المغرب. انا الحمد لله المغاربة كنفتخروا بينا، ملي كنجيو المانيا خصنا نجيبوا العز وفي الغربة وديما مغرب، وأنا كنفتخروا بك انت. مفتخرين بك اخويا نبيل.